السلام عليكم متتبعي قناة كارومات. غادي نبداو في الكوريكسيون ديال ليكزامان بلون ديال لوبتيك جيومتريك. غادي نجاوبو على الماكسيموم ديال لي كيستيون ونناقشوهم مزيان تستافدوا منهم اكثر وتفهموا الوضعيه اللي مطروحه فيه. فوالا الوغ على قبل هادشي هذا دونك نبداو بلا كيستيون نيميرو 1. بطبيعة الحال دونك راه هذا هو كاين على جوج ديال هذا. دونك كاين من سؤال واحد حتى 28 عاوتاني كاين في عاوتاني من واحد حتى 28 بطبيعة الحال لي ميم كيستيون. فوالا كي داروهم على هذا. فوالا دونك غير الترتيب اللي مختلف. تري بيان الوغ على قبل هادشي هذا نبداو. تري بيان دونك لا كيستيون كتقول لي هي هادي دونك اون كونسيدير بطبيعة الحال غادي نحط لكم هذا. غادي نحط لكم البي دي اف. فوالا دونك غادي نحط لكم البي دي اف ديالو في هذا. شوفوا الوصف ديال لا فيديو. دونك هنايا باش ما نتعطلوش لا كيستيون نيميرو 1 on considère un système centré voilà un système centré dioptrique voilà qui comporte les foyers. دونك دابا انا غادي نقرا صافي واضح. غادي نقرا دابا لا كيستيون بطبيعه الحال اللي بغى يكتبها يكتبها واللي يعني بطبيعه الحال غادي نحط لكم داك البي دي اف. دونك عندنا هنايا هذا عندي واحد سيستيم سونتري اللي هو dioptrique qui comporte les foyers principaux F et F' et les plans principaux اللي هما P et P' laquelle ou lesquels des propositions secondes concernant foyer et plans principaux et قال لي هنايا et واضح دونك فوس. دونك كنقلب فين هما اللي خاطئين هما اللي غادي دونك كما قال لك يعني في هذا باش نجاوبو انه غادي نواغسيغ. دونك نواغسيغ اننا غادي نلونو يعني هاد لاكاز هادي غادي تلون كلها لاكاز. فوالا دونك في شوازيغ او موان اون ريبونس غادي نختارو على الاقل يكون جواب واحد. دونك من جواب واحد للفوق. تري بيان الوغ هادشي اللي كاين. دونك نبداو دابا. اول اقتراح تيقول لي هنايا دونك غير هنايا قبل ما نبداو غادي نناقشوا كيلكو انفورماسيون. الوغ فوالا شوفوا معايا هنايا دونك examen blanc optique géométrique 2020. فوالا دونك لا كيسيون نيميرو 1 عندي اون جينيرال هنايا قال لي انه عندي واحد السيستيم اللي هو سونتري ديوبتريك. الوغ هنايا سيستيم سونتري اللي هو ديوبتريك فبالتالي كيعني لي ان السيستيم مكون غير مناش مكون غير من لي ديوبتر. بطبيعه الحال هنايا مثلت واحد يعني واحد التمثيل اللي هو يعني بطبيعه الحال كيلكونك. هنايا درت هنايا دي ان يعني ديوبتر ان. هاد ديوبتر بطبيعه الحال سفيريك واللي هي الطبيعه ديالو ديفيرجون دونك واضح او لا باردون دونك كنقولوا انه يعني كونفكس. واضح دونك كونفكس هذا بطبيعة الحال كونكاف وبطبيعة الحال هذا عاوتاني يعني كونفكس وهذا يعني ديوبتر اللي هو بلون. تري بيان الوغ هادو اللي عندي في هاد السيستيم هذا كنعتبرو ان سيستيم سونتري ديوبتريك فبالتالي مكون غير من لي ديوبتر بوحدهم. دونك ما كايناش حتى شي يعني ميغوار. بطبيعة الحال الا تدخلات شي ميغوار راه كندخلو يعني في الحالة ديال السيستيم سونتري اللي هو كاتا ديوبتريك. دونك اون فوا تكون عندي غير ميغوار وحده من ميغوار وحده الفوق في السيستيم سونتري ديالي فبالتالي كيتسمى سيستيم سونتري كاتا ديوبتريك. هنايا عندي سيستيم سونتري ديوبتريك فبالتالي مكون من لي ديوبتر بلي دو تيب ديالهم يعني سفيريك و بلون. دونك هادو هما اللي كاينين. دونك بالنسبه لهاد لي سيستيم سونتري ديوبتريك حتى هما فيهم جوج ديال الحالات يعني التمثيل ديالهم اون جينيرال كناخذ واحد التمثيل اللي كنعتمدوا عليه بطبيعه الحال. جوج ديال التمثيلات اللي كاينين. دونك هنايا دو كا اللي كاينين. دونك غادي نبداو بلو بروميي كا فاش تيكون عندنا يعني شوفوا معايا مزيان هنايا فاش تيكون عندنا سيستيم سونتري تنعتبروه كونفيرجون. دونك شوفوا معايا في هذه الحاله هذه كتلقاو يعني لو فوايي برينسيبال اللي هي ايماج. دونك فوايي برينسيبال ايماج. هنايا لو فوايي برينسيبال اوبجي. هذا لو بلان برينسيبال اوبجي وهذه بلان برينسيبال ايماج. دونك هاد التمثيل هذا شوفوا معايا فيه مزيان. دونك كنهتموا بهاد لي بوين هادو كيتسماو ان و ان بريم. هادو لي بوين نودو. بطبيعة الحال هنايا لانترسيكسيون ديال لو بلان برينسيبال اوبجي مع لاكس اوبتيكات هنا هاد لو بوين اش. لانترسيكسيون ديال لو بلان برينسيبال ايماج مع لاكس اوبتيكات هنا اش بريم.
دونك واضحه العمليه. هنايا دونك هنا شوفوا معايا في هاد الحاله هذه، دونك هذا هو لو سونس بوزيتيف اللي كناخذوه، دونك دو غوش فيغ لا دروات. تري بيان. الوغ هنايا شوفوا معايا، في هاد الحاله هذه كما كتلاحظوا انه عندي اش بريم اف بريم بوزيتيف. دونك في الحاله فاش كتلقاو اش بريم اف بريم بوزيتيف، هنايا بطبيعه الحال اون فوا تكون عندكم اش بريم اف بريم بوزيتيف، اوتوماتيكمون هذه كتفرض على هذه تكون نيجاتيف. دونك هنايا نسيت لا فالور، خاصني ندير هنايا لا فالور الجبريك. الوغ فوالا بحال هكا. دونك واضحه العمليه، اش بريم اف بريم بوزيتيف، هنايا اش اف نيجاتيف. دونك هاد الحالات يعني باردون، هاد الحاله هادي فاش كتلقاو هاد جوج ديال لي كونديسيون، بطبيعه الحال راه الا لقيت اش بريم اف بريم بوزيتيف، راه هادي كتفرض على هادي تكون نيجاتيف اوتوماتيكمون. دونك اون فوا تلقى غير هادي، راه يعني كتقدر من هادي كتستنتج واش الطبيعه ديال السيستيم. دونك في هاد لوكا فاش كنلقاو اش بريم اف بريم بوزيتيف، كيكون عندنا سيستيم اللي هو سونطري، هاد اس سيستيم، هاد سي سونطري convergent. دونك يكون لي سيستيم سونطري كونفيرجون. تري بيان. الوغ فبالتالي يعني شنو المعنى ديال السيستيم سونطري كونفيرجون؟ فبالتالي من بعد ما غادي يدوزو عندي لي غايون لهاد الجهه هادي، يعني غادي يجيو من هاد الجهه لا فاس دونطري، هادي كتسمى لا فاس دونطري، وهادي لا فاس دو سورتي. واضح؟ دونك جوج ديال لي فاس اللي عندي، او لا اللي كيتسمى عاوتاني لي زيكستريمون. دونك كاين هاد ليكستريمون هذا وكاين هاد ليكستريمون هذا، لا فاس دونطري ولا فاس دو سورتي. تري بيان. دونك تري بيان. فوالا. دونك فاش كيكون عندي هاد الجوج ديال الحالات، كيكون عندي سيستيم سونطري كونفيرجون. بطبيعه الحال راه جوج ديال الحالات اللي كاينين، يعني ما كاينش شي حاجه اخرى باش نبقاو نهضر، يعني باش نبقى نهضر عليها. راه كاينين جوج ديال الحالات. كاين يا اما تلقى هاد اش بريم هنايا و اف بريم هنايا، وهنايا اف وهنايا اش. بطبيعه الحال هاد ان و ان بريم الا قالهم ليا، فوالا. هنايا في هاد الحاله اللي عندنا قال لنا غير اش بريم او اف بريم او اش او اف. دونك هادو هما اللي قال لي في هاد الحاله اللي عندي. دونك بالنسبه لهذا السيستيم سونطري اللي هو كونفيرجون، فبالتالي من بعد ما غادي يخرجوا لي غايون من هاد لافاس هادي، غادي يكونوا يا اما على هاد لا فورم، يا اما غادي تجمعوا ليا في شي بوين، يعني يكونوا على هاد لا فورم هادي. دونك ها هما جاو ليا تجمعوا ليا في هاد لو بوين، او لا غادي يخرجوا باراليل اونتر او باردون. دونك ملي تسمعوا يعني هاد السيستيم سونطري كونفيرجون، راه ماشي يعني بالضروره يعني غادي يكونفيرجي ليا لي غايون فيغ ان بوين، راه بطبيعه الحال غادي يكونفيرجي ليا فيغ ان بوين، ولكن راه كاينه هاد الحاله ديال انهم يخرجوا باراليل. غادي نشوفوا باقي في لا كونستركسيون جيومتريك انه راه كتكون هذه الحاله هذه. دونك هذه الحاله كيخرجوا فيها لي غايون يعني باراليل اونتر. الحاله اللي ما يمكنش هنايا هو انهم يخرجوا ويتفرقوا، مثلا يخرج واحد الغايون هكا، يجي واحد نازل هكا، يعني يجي واحد اخر نازل هكا. دونك هنايا كيبانوا لي غايون انهم مفرقين. هاد لوكا هذه مستحيله انها تكون عندكم في السيستيم سونطري اللي هو كونفيرجون. جوج ديال الحالات اللي كاينين، يا اما يخرجوا لي غايون من بعد ما غادي يخرجوا من هاد لافاس هذه يعني لهاد الجهه، غادي يخرجوا باراليل اونتر، او لا يعني غادي يخرجوا يعني كيتجمعوا ليا في شي بوين. دونك بحال هاد الحاله هادي، دونك ها هما اللي غادي يخرجوا. سيبوزيو هادي مثلا ندير مثلا هنايا واحد المستقيم هكا، هاد الاحمر هذا اللي هو البلان برينسيبال ايماج. فوالا. دونك يكون هنايا، واللي غايو من بعد ما خرجوا منه تجمعوا ليا في واحد لو بوين هنايا، من بعد ما خرجوا منه خرجوا باراليل. فوالا. الوغ الحاله الثانيه اللي كاينه عندي في لي سيستيم سونطري ديوبتريك، دائما كنهضر على سيستيم سونطري ديوبتريك. عندي هاد الحاله هذه هي الحاله الثانيه. دونك الحاله الثانيه شوفوا معايا اش تيكون فيها. عندي دونك هنايا اف، شوفوا معايا دائما بالنسبه لهاد لو بلون برينسيبال ايماج ولو بلون برينسيبال اوبجي ما فيهم حتى مشكل. هما هنايا تتكون بي بريم، هنايا بي كنرمز لهم بطبيعه الحال، هذا بلون برينسيبال ايماج وهذا بلون برينسيبال اوبجي. الانترسيكسيون هنايا كتكون اش بريم وهنايا اش. دونك هادو ما فيهم حتى شي تغيير. رجعوا معايا بال فاش كيكون التغيير هما في لي بوين، يعني هذا لو بوين برينسيبال اللي هي الايماج، هذه بوين برينسيبال او لا لو فوي باردون برينسيبال، فوي برينسيبال ايماج، وهذه فوي برينسيبال اوبجي. دونك واضح هنايا كما كتلاحظوا انه في السيستيم يعني في هذا اللوكا هذه السيستيم سونطري ديوبتريك، في هذا اللوكا ديال هذه اللوكا ديال ديفيرجون، تتجي هذيك اف بريم اللي كانت تتكون هنايا. دونك شوفوا معايا اف بريم كانت هنايا، دونك دابا ردوا معايا البال ان هذيك اف بريم كتجي حدا اش حدا اش. دونك ردوا البال كتجي حدا اش ماشي حدا اش بريم. دونك كتجي هنايا كتكون قريبه لاش. وهنايا بالنسبه للاف هي كانت هنايا، دونك كتولي جايه قريبه لاش بريم. دونك كاين واحد يعني واحد يعني متقابلين ولا يعني بحال هاد الطريقه هادي، يعني ان اف بريم كتجي يعني عندها باردون عند اش، وبالنسبه لاف كتجي عند اش بريم. دونك واضح يعني كاين واحد المقابله بيناتهم.
دونك هادشي اللي كاين. فوالا دونك هادو هما يعني لي دو كا اللي كاينين عندنا. غادي يجي ان شاء الله في شي فيديو. كنتمنى حيت دابا بغيت نجاوب على لا كيستيون مي كنبغي لا فيديو تكون عامره بالمعلومات تستافدوا منها اكثر. فوالا الوغ شوف معايا. دونك دابا هنايا واضحه العمليه. شفنا لي دو كا اللي كاينين في هاد لو كا هادي. شوفوا معايا دائما كنرجعوا لديك اش بريم اف بريم. شوفوا عندي هنايا فين هي اش بريم اف بريم. اولا هنايا بالنسبه لاش بريم اف بريم شوف معايا اش بريم اف بريم دونك كي دايره هادي غاديه مع لو سونس اللي هو بوزيتيف. دونك اش بريم فيغ اف بريم دونك غاديه مع لو سونس. داكشي علاش اعتبرناها بوزيتيف. وبالنسبه لهنايا اش اف دونك ها هي اش وهي اف دونك غاديه من اش فيغ اف. دائما لا فالور الجبريك كتقراوها بهذه الطريقه يعني كنمشيو من اش فيغ اف. دونك اش فيغ اف دونك جايين هكا في هذه المنحى. هذه المنحى كي داير مع هذه المنحى دونك متعكس معاه فبالتالي هذه غادي تكون نيجاتيف. فوالا دونك هنايا عاوتاني عندي اش بريم اف بريم هنايا في هذا لو كا. دونك فين هي اش بريم؟ ها هي اف بريم. دونك كي دايره اش بريم اف بريم مع لو سونس كنجيو من اش بريم فيغ اف بريم دونك متعكسه معاه فبالتالي نيجاتيف. ها هي هنايا عاوتاني اش فيغ اف كنعتبروها بوزيتيف بطبيعه الحال باينه. دونك في هذا لو كا كنلقاو سيستيم سونطري اللي هو ديفيرجون. واضحه العمليه. هاد الشيء اللي كاين عندي. دونك هادي عاوتاني هاد السيستيم سونطري ديفيرجون من بعد ما يخرجوا لي غايون من هنايا كيكونوا على جوج ديال الحالات. يا اما يخرجوا يعني بطريقه اللي هي بطبيعه الحال اربيترير ويكونوا متفرقين يعني كما كتشوفوا ديفيرجون، او اللي يخرجوا عاوتاني. دونك ما نساوش على الحاله ديال باراليل انها حتى هي كاينه. تري بيان. دونك دابا شفنا جوج ديال الحالات. نمشيو دابا نجاوبوا على لا كيستيون ديالنا. الوغ من بعد ما بطبيعه الحال قلنا دوك المعلومات غادي نجيو نشوفوا. دونك انا غادي نختار قال لي اختار لي ريبونس اللي هما لي باردون لي بروبوزيسيون اللي هما فوس. دونك لي بروبوزيسيون نشوفوا اول بروبوزيسيون قال لي هنايا لو فوي برينسيبال ايماج. دونك لو فوي برينسيبال ايماج اف بريم قال لي انها كتكون يعني اي لو بوين. قال لي هنايا لا ديفينيسيون ديالها هو لو بوين ايماج سور لاكس. دونك سور لاكس لو بوين ايماج سور لاكس. دونك دائما هنايا كنعرفوا بطبيعه الحال حنايا يعني هذا لو بوين يعني فوكال ايماج. فين هي لو بوين فوكال ايماج؟ هي هاد اف بريم. دونك عندي جوج ديال لي كا. دونك انا خدام هنايا باش يعني كاع هاد الاختيارات اللي قال لي هنايا في هاد ليكزيرسيس هادي غادي نشوفهم في هاد الشيما وهاد الشيما. دونك كنلاحظوا واضحه العمليه. دونك قال لي هو هنايا لو فوي برينسيبال ايماج اف بريم هي لو بوين ايماج سور لاكس. دونك ها هي اف بريم هنايا وها هي اف بريم. دونك فين جاو على لاكس. دونك هادشي اللي قال حتى لدابا راه صحيح. دونك سور لاكس. من بعد قال لي دان اوبجي. دونك سور لاكس دان اوبجي. دونك هذا يعني هاد لو فوي برينسيبال ايماج قال لك ايتان اي لو بوين ايماج. دونك هي ايتان بوين ايماج سور لاكس. دونك كتكون على لاكس دان اوبجي بونكتويل. دونك هنايا بطبيعه الحال باش نحصلوا على يعني امتى حنا كيجي عندنا واحد الغيون كيجي الاف بريم من بعد ما يعني كيجي باراليل ا لاكس اوبتيك. دونك هنايا قال لي دان اوبجي بونكتويل سيتوي ا لانفيني. دونك الا عندي واحد لوبجي سيتوي ا لانفيني بطبيعه الحال دائما سور لاكس. واحد لوبجي سيتوي ا لانفيني ويكون على لاكس دائما كيطلق ليا دي غيون كيفاش كيجيو باراليل ا لاكس اوبتيك. فبالتالي من بعد ما غادي يجتازوا ليا هذا السيستيم هذا منين غادي يدوزوا دائما هذه قاعده عامه في لوبتيك دائما. فهنايا دائما منين يجي واحد الغيون باراليل ا لاكس اوبتيك فبالتالي من بعد ما غادي يجتاز ليا هذا السيستيم هذا خاص ضروري داك الغيون يجوز ليا من اف بريم. دونك واضحه العمليه. دونك هنايا هذا الاقتراح هذا اللي قال لي في الاول انه دونك سيتوي على لانفيني فبالتالي هنايا اقتراح اللي هو صحيح. دونك انا هذا الاقتراح صحيح ما بغيتوش. دونك هذا الاقتراح ما عندي ما غاديش نكوشي عليه. واضحه العمليه. دونك هذا نقصيوه ها هو حيدنا الاول. ندوزو دابا حيت هو قال لي فين هما الاقتراحات اللي غالطين. حنا شفنا هذا الاقتراح الاول راه صحيح. ندوزو للاقتراح الثاني قال لي لو بلان برينسيبال اوبجي بي. دونك لو بلان برينسيبال اوبجي بي فين هو؟ ها هو بي وها هو عاوتاني بي. دونك كنخدم دائما بجوج ديال الحالات هاد الحاله وهاد الحاله هادي. دونك لو بلان برينسيبال اوبجي بي في لي دوكا ها هو وها هو اي لو بلان دو فرون. دونك هنايا سمعوا هنايا قال واحد الكلمه اللي هي كاين اللي غادي يعرف المعنى ديالها وكاين اللي جو بونس ما غاديش يعرف. بالنسبه لو بلان دو فرون هو ايت ان بلان اللي تيكون بيربونديكولير. دونك بلان دو فرون سهله هاد الكلمه هادي دو فرون فبالتالي هو واحد لو بلان اللي كيكون عمودي على لاكس اوبتيك. واضح. دونك كيكون عمودي على لاكس اوبتيك. واضحه العمليه. دونك هذا هو لاكس اوبتيك. هذا لو بلان هذا باش يكون بلان دو فرون خاصو يكون عمودي ويكون واقف. دونك بطبيعه الحال فوالا. دونك بحال مثلا الا سيبوزيت مثلا
هاد التليفون هذا دونك كي داير مثلا دونك واقف هكا، دونك خاصو يكون ضروري يكون واقف هكا. هذا هو اللي كنعتبروه ان بلون، يعني بلون دو فرون. واضحه العمليه. دونك خاصو يكون ما يكونش مايل هكا وما يكونش يعني مايل لهاد الجهه اخرى، دائما خاصو يكون عمودي على يعني لاكس اوبتيك، ويكون دونك بهاد الطريقه هذه اللي كتشوفوا. تري بيان. الوغ فوالا. من بعد يعني من بعد فوالا دونك دائما كنبقاو في هذا الاقتراح هذا. دونك قال لي est un plan يعني est le plan de front perpendiculaire à l'axe optique au foyer. دونك هنا قال لي او فوايي اوبجي اف. دونك هنايا ردوا معايا البال. قال لي ان هذا لو بلون ان هذا لو بلون هذا يعني هذا لو بلون بي راه كيكون عمودي على لاكس اوبتيك في واحد لو بوين اللي هي في واحد يعني بطبيعه الحال على واحد لو بوين اللي كاينه في لاكس. دونك هنايا او فوايي اوبجي اف. دونك هنايا هذا هو الاقتراح اللي غلط. علاش؟ شوفوا معايا بي ما عمرها كتكون على، ما عمرها غادي تجي لي على اف. دونك هنايا على اف. دونك ها هي اف. دائما لو بلون برينسيبال اوبجي ما عمرو كيجي لي على اف. دونك هنا قال لك انه هذه اف هذه جات في البلاصه ديال اش. دونك هنايا لا، ما كنلقاوهاش في هاد لي دو كا، لان دونك لي دو كا اللي عندنا ما كتكونش عندي هاد القضيه، ما كتحققش عندي. دائما كنلقى ان اف بعيده لي على اش. ما يمكنش هنايا نلقى ان هو قال لك ان هاد لو بلون راه كيكون عمودي على لاكس اوبتيك في لو بوين اف اللي هي لو بوين اللي هي باردون لو فوايي اللي هي لو فوايي برينسيبال اللي هي ايماج. دونك لا، هذا ما كيجيش على، ما كيتقاطعش مع لو بلون برينسيبال في لو بوين او لا في لو فوايي برينسيبال اللي هي ايماج. دونك واضح التقاطع ديالو كيعطينا اش ماشي اف. هنايا لا ميم شوز. دونك هذا هو الاقتراح الغلط. تري بيان. دونك واضحه العمليه. تري بيان. ندوزو دابا لهذا، ندوزو للاقتراح يعني الاقتراح الثالث اللي قال لي في سي. قال لي لو فوي برينسيبال اوبجي اف اي لو بوين اوبجي دو لاكس. دونك عاوتاني قال لي لو فوي برينسيبال اوبجي. واضح. دونك لو فوي برينسيبال اوبجي فين هي؟ اللي هي هاد اف في هاد لوكا، وهي هاد اف في هاد لوكا. قال لي ايت ان بوين هذا قال لي ايت ان بوين اوبجي دو لاكس. دونك ها هي دائما كتكون على لاكس في هاد لوكا هادي وحتى في هاد لوكا. دونك دائما هادشي محقق مزيان. دو لاكس دون ليماج ايت ان بوين دو لانفيني. دائما كنعرفوا انه بالنسبه الى عندي واحد لوبجي محطوط في هاد لو بوين اف، فبالتالي ليماج ديالو غادي تكون يعني على انفيني، ودائما غادي تكون على لاكس. دونك ايت ان بوين على انفيني سور لاكس. دونك هاد الاقتراح هذا حتى هو صحيح. دونك الاقتراح السي راه صحيح. فوالا. دونك وصلنا للاقتراح دي. قال لي لي دو بلون برينسيبو. اشنو هما لي دو بلون برينسيبو؟ هو هاد بي و بي بريم في هاد لوكا وفي هاد لوكا دائما سون دي بلون دو فرون. دونك دائما قال لي دي بلون اللي هما دو فرون. دونك واقفين، يعني لي بلون اللي هما واقفين كما كنقولوا حنايا دو فرون كونجيغي بوغ لاكيل غاما ايكالا ان. دونك دائما هاد العمليه راه دونك صحيح. شوفوا معايا شنو قال لك. قال لك انه هنايا هاد لو بلون وهاد لو بلون هذا راه سون دو بلون كونجيغي. دونك هنايا ديجا درت في واحد لا فيديو كنظن ما عرفتش واش يعني تفرجتوا فيها. فوالا. دونك غادي ندير لكم اللين ديالها في هذا. دونك كان قلت لكم انه دائما بالنسبه لهذا لو بلون بي او لو بلون بي بريم راهم دو بلون اللي هما كونجيغي اونتر او. هادشي المعنى ديالو انه بحال الا كاينه شي حاجه الوسط، او لا بحال الا كاينه شي ميغوار بلون. دونك شي ميغوار بلون، فبالتالي اي حاجه درتها هنايا يعني هذيك الميغوار بلون كتجي ما بين هاد بي باردون ما بين هاد بي و بي بريم. بحال الا عندي شي ميغوار بلون، فبالتالي اي حاجه درتها هنايا، اي اوبجي درتو هنايا، ليماج ديالو فين غادي تكون؟ غادي تكون على هاد لو بلون هذا. دائما اي هذا اي دائما يعني في اي حاله دائما اي اوبجي درتو هنايا راه ليماج ديالو كتكون هنايا. بحال الا عندي شي ميغوار بلون كتعطيني ليماج ديالو، يعني بما انني بعدت هنايا يعني جبت ديك الميغوار في الوسط، فبالتالي اي حاجه هنايا اي اوبجي ليماج ديالو غادي تكون على هنايا. لا ميم شوز بالنسبه في هاد لوكا هادي. عاوتاني اي اوبجي درتو هنايا ليماج ديالو غادي تكون هنايا وبنفس اش يعني بنفس لو غرونديسمون. فبالتالي يعني ا بريم بي بريم سور ا بي ايكالا ان دائما دائما دائما. دونك هادشي اللي كاين. الاقتراحات الاقتراح الغلط هو هو بي. تري بيان. كنتمنى انه فتكم مزيان. تعطلت في لا فيديو بزاف. فوالا كنتمنى انه فتكم مي كنتمنى يعني الشرح يكون بطبيعه الحال. هادشي اللي كنهتم به انايا في لي فيديو اللي كندير، انه تفهموا مزيان، نشرح لا سيتوياسيون، تستافدوا من لا فيديو وتبارطاجيوها. بالتوفيق الجميع ان شاء الله. نتلاقاو في الفيديو الجاي.